السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. مرحبا بكم مرة اخرى. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هذه الوصفة ديال الكحة، يعني اللي عنده الكحة بزاف. راكم عارفين دابا مع هذا كيتبدل الجو وهذا، يعني كتولي الواحد فيه الكحة، كتولي فيه الكحة بزاف. وهذه هي الوصفة، يعني الشريحة والثومه. كتقطعي الشريحه على جوج كيف شفتوا، بحال ما هكا تبعيها كامله تقطعيها على جوج. كيف قلت لكم هاد الوصفه راه زوينه بزاف وفعاله للكحه، يعني كتفكك من مره. دابا غادي نقشر الثومه، يعني تحيدي ليها هذيك القشره ديالها. كتبعيها كامله تحيدي ليها القشره ديالها وكتحطي، يعني كديري على قد الشريحه اللي حنا دايرينها، يعني على حساب شحال دايره من ديال الشريحه كديري الثومه. هاد الوصفه راه يعني ما كتخسرش، يعني تعمري القرعه وكتخليها ديرها في القراعي، ما كتخسرش، يعني كتبقى مده طويله. غادي نقي الثومه كامله وهذيك الشريحه يعني نقطعها كامله على جوج. دابا انا كملتها كيف شفتوا، قطعتها على جوج. دابا غادي نفتحها بحال هكا وندير فيها راس طرف ديال الثومه كيف كتشوف، يعني نتبعها كامله معمره هكا. كديري فيها نص، كديري نص ديال الثومه في النص ديال الشريحه، وبالاخص تكون شي شريحه زوينه. يعني كتعمريها كامله بحال هكا. وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. مازال عندي وصفات اخرين، وهاد الوصفه كيف قلت لكم انا راني جربتها يعني ونفعت معايا مزيان. غادي نكملها دابا في التعمار كيف كتشوف. دابا كيف شفتوا ما قداتنيش هاد الثومه، غادي نزيد واحده اخرى، نزيد باش نكمل.
دابا انا زدت هاد الطوماط باش نكمل داكشي اللي باقي معمرش. وخاصكم تتبعوا الطريقه كيف شفتوها في الفيديو، وان شاء الله غادي تنجح معاكم. هذه كتصلح حتى للوليدات الصغار، يعني ماشي غير الكبار. حتى ديك الكحه واخا تجيبي السير واخا ما عرفتش شنو تجيبي ما تتحيدش، ولكن هذه راها زوينه يعني ما تتخليش الكحه. دابا انا كملتها كيف شفتوا. دابا غنديرها في كسكاس. دابا انا غنديرها في كسكاس كيف كتشوفوا، وغادي نحطها تفور يعني تتبخر مزيان حتى كطيب ديك الشريحه كتولي طيبه، وديك الثومه كتولي بحال الزبده يعني كتولي طيبه مزيان. تتغطيها واحد البلاستيكه، كتغطيها بواحد البلاستيكه باش ديك الثومه والشريحه كطيب مزيان. دابا ها هي كيف شفتوا طابت تبخرات مزيان. كيف شفتوا دابا راه كتشدها، راه دابا حنا سخونه شويه. دابا شفتوها كيفاش طابت، كتهزيها بحال هكا سخونه كديريها في القرعه. شوفوا الثومه كيفاش ولات. غادي نعمرها كامله نديرها في هذه القرعه كيف كتشوفوا. شفتوها كيفاش طابت. يعني ما تضيعوا منها حتى شي حاجه، واخا ديك الثومه خرجت من الشريحه يعني ماشي مشكل. ودابا غادي نجيب زيت العود اللي هو زيت الزيتون، وغادي تخويه على هذيك الشريحه والثومه. كيف شفتوا دابا انا عمرت عليها بحال هكا زيت العود اللي هو زيت الزيتون. شفتوا كيفاش دابا ولا. دابا كتسدي عليها كتخلي هاد الشريحه بحال هكا في زيت العود يعني هي والثومه كتخليهم في شي بلاصه يعني ما تيكونش فيها الضوء بزاف. والطريقه ديال كيفاش غادي تاكلي هاد الثومه يعني كتاخدي هاد الشريحه مع الثومه غادي تاخديهم في الليل، يعني تاخدي منهم يعني في الليل 2 معالق بحال هكاك، وحتى داك الزيت يعني كتاكلي ديك الشريحه وكتكملي بداك الزيت حتى هو تشربي منه شويه يعني قبل النعاس، وما تبقيش تشربي الماء يعني ما كتبقيش تشربي الماء موراها. وخليتكم على خير والسلام عليكم.